شوي، ما بعرف صار راسي جامد. بدي اطمن على سارة وحمزة. الله اكبر، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمدا رسول الله. الله اكبر. سارة، سارة، سارة يا جماعة، الله اكبر يا جماعة، سارة نايمة بالحمام يا جماعة. هاي الكاميرا محفوظة، إذا صار علي شيء، سارة بالحمام، ما بعرف إذا عايشة ولا ميتة. إذا صار علي شيء، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. الله أكبر. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. خليني أجيب الكاميرا معي. سارة، Kalbim yanıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin ya ya. Kalbim yanıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin. O sen olsan bari, sen olsan bari, o sen olsan bari, sen olsan bari. Sen hatalarını hep örtbas edersen, kendine bile güvenemeyen sen, herkesi kendi gibi gören, aklı herkes haklı sen. Yanıyorum ya habibi, Bana senden fayda yok. Yolla şu tabibi. سارة، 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 سارة حبيبتي قومي. سارة، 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 شو عم تعملي هون؟ سارة قومي قومي، مين جابك لهون؟ شو عم تعملي هون بالحمامات؟ قومي قومي، هات ايدك، هات ايدك، هات ايدك بسرعة. انت صاحية؟ قومي، شو المسخرة هاي؟ لك شو عم تعملي هون؟ مين جابك؟ بعدي بعدي، انا مطفي، تعالي هون، تعالي وقفي، خليك خليك. شو عم تعملي هون؟ روحي فوتي فوتي فوتي. لك فهميني شو عم تعملي؟ انا عم بعمل حلقة، شو عم تعملي هون؟ أنا كنت نايمة بتختي. لك شو جابك هون؟ سارة انت عم تجننيني ولا عم تعملي فيني شيء؟ كنت نايمة بتختي. انت شو جابك لهون؟ امتى فتحتي الباب؟ مين فتح لك الباب؟ ما بعرف. فوتي فوتي فوتي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله. لك سارة بس فهميني، يستر اختك، مين جابك لهون؟ ثواني يا جماعة. نايمة هون موبايلي قد الساعة. لكن عن هذا لازم اطلع انا بكره. الساعة 4. عم وسخ كل شيء. روحي انت، مين جابك على الكاميرا؟ مين جابك على شو اسمه، على الحمام؟ انت مين كيف مشيتي رحتي فتحت تواليت ونعستي يعني؟ أنا نمت هون. لك بس فهميني، رح يطير ضمانات عالي. انت جثة، انت ايد، كيف طلعتي من الباب؟ بس فتحت الباب انا. ما بعرف، أنا متذكرة. سارة ليكون انت بخاوية. تشاهدي. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بالله من شر ما خلق. قولي أعوذ بكلمات الله التامات. أعوذ بالله من التامات. أعوذ، لا تخربطي. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بالله من التامات. عم غلبت. أنت عم تغلبطي ولا ما عم تعرفي تحكي ولا الشيطان اللي فيك؟ قولي أعوذ بكلمات الله. شو شو؟ أعوذ بالله. أعوذ بكلمات الله التامات. أعوذ بالله الكلمات التامات. سارة فيكي شيء؟ يا روحي يا روحي مشان الله فهميني، فيكي شيء؟ لا. تعي تغطي تغطي. شو هذا اللي على رجلك؟ شو هذا اللي على رجلك؟ يوه، نطلع هلا؟ نقوم نطلع؟ ايه بدي اروح. بدي اخذك. مين عملني؟ ما بعرف، خلص ما تبكي، حمزة هون. دقيقة شوي. شوفوا يا جماعة، أنا كنت عم صور حلقة ما شفتك أبدا، كيف طلعتي ما قلتي لي. طلعوا يا جماعة، هذا شو هذا يا الله؟ شو هاد؟ شو هاد؟ هاد هاد ولا هاد؟ هاي البنت مسحوبة من رجليها. انت راح تجنني. okay okay، قومي البسي يلا، قومي ناخذ اللابتوب والمصاري ونطلع بالفندق. يلا قومي البسي، قومي. اسمعي حبيبتي، روقي. شو صار؟ دقيقة دقيقة، روقي روقي، ترى لا تعملي تضوجيني، ترى من غير شيء مكركب. انت عم بحلم معي. ايه حلمانة حلمانة. انت فتحتي الباب؟ انت فتحتي الباب شيء؟ لا. لك انت فتح الباب، لك انا ما شفت الباب، وانا كنت عم صور فيديو، مستحيل مستحيل. انت حلمانة، انت حلمانة. فتحتي الباب شيء؟ سارة سارة انا صرت خاف منك. لا. سلام قوم من رب الرحيم. روحي انت هلا. انا شو اسمي؟ خالد. وهذا شو اسمه؟ حمزة. انت مين؟ سارة. تمام يعني خلص انا منيحة، ما تحكي معي هيك. طيب شو تاريخ مواليد حمزة؟ 3/7/2018. صاحية تمام؟ قولي لي انت كيف طلعتي من هون لهون؟ انا بدي افهم. ما متذكرة، انا بتذكر كنت طلعت من تخت، ما متذكرة شيء. طيب ما حسيتي ابدا بالصوت؟ لا. هذا على تاكسي، قومي البسي. نروح ننام اليوم بالفندق. ما بعرف شو صار سارة، بدك تنامي هلا هون وبكره الصبح نطلع، ضل ساعتين، الساعة هلا 4. خلص انا راح ضل عندك، نامي هون، بكره اخذك على الفندق. راح نطلع من البيت والله. سارة ما تعلي صوتك، في ولد نايم، اذا فاق هلا خلص انا راح ضل عندك. انا كيف وصلت لهوني؟ انا بقول لك انت نايمة، كنت نايمة. نامي سارة. طب ليش بالتواليت؟ ما بعرف، خلص سارة ما تبكي ما تبكي، نامي please، روحي خلص يا روحي، خلص ما تخافي، والله العظيم انا معك، والله ما بيصير عليك شيء غير اللي كاتبه ربك. انا بزماناتي فقت وفتحت البراد واكلت ورجعت نمت، بس ماني متذكر شيء. طب روح، انا قلت لك خدني على الهوتيل، خدني على الهوتيل، قلت لك والله قلت لك. في عالم، لك في عالم مصابين كورونا، بنروح هونيك نموت من الجن اشرف من الكورونا. خلص لا تخافي، ما الجن ما بيقدر يعمل لك شيء، صدقيني، هاي كلها حركات رعب مثل الافلام. لك هذا انت كنتي لانك حاطه رجليك هيك. يلا نامي نامي. لا انا مو هيك، انا مو مثل ما عم تحكي. انت بدك تجننيني فوق. خلص. مين عمل هيك؟ انا عملت لك كنت عامل فيك مقطع. يلا نام. يلا سارة نام. ليش عم تحكي معي هيك؟ لأني عملت فيك مقلب وما تحملت المقلب. يلا يلا. هو تعمل هيك؟ ما عاد عيدها خلص. يلا نام. أنا عملت فيك مقلب بس أنت ما حسيتي، أعطيتك حبة منوم قبل ما تنامي. كيفك؟ حطني بالتواليت. لكن مش هيطلع المقلب حلو؟ لما تعرف انه في جن بالتواليت ليش حطيتني هونيك؟ لك انت مانك حاسه انا قاعد عندك، قاعد عندك بالحمام. لك ليش جايب الكاميرا؟ مشان اصورك. يا روحي. يلا مقلب بسيط، حلو المقلب؟ قولي حلو. خالد اعمل لحمزة ماشي. هلا بعمل كل شيء. لازم يشرب حط العيون وخليني اعطيني اياها. خالد خلص طفي الكاميرا، شلحني كلساتي لو سمحت. طب الضو حبيبي. يلا نام. ماشي. تسألني للحمزة. يلا نام يا حبيبتي لحتى تنام. حبيبي. شو؟ حط لي قرآن. يلا. في هون اعطيه هاي. وين موبايلك موجود؟ يسلموا حبيبي. تسلم.